بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخواني اخواتي، نبداو عفاكم كور ديال سي سي وحيد شابيتر 4. الوغ في هاد شابيتر 4 غادي نشوفو عفاكم لاكسي او ريزو. الوغ غادي نشوفو عفاكم لي بروتوكول دو كوش فيزيك، يعني غادي نهضرو عفاكم في هاد شابيتر 4 على لي بروتوكول دو كوش فيزيك. الوغ كما قلنا عندنا 7 كوش، ولا كوش فيزيك هي الاولانيه، هي اللي جات من تحت مره، دونك لا كوش فيزيك. دونك غادي نهضرو في هاد الشابيتر 4 على لا كوش اللي سميتها لا كوش 1 اولا لا كوش فيزيك. غادي نشوفو عفاكم لي تيب دو كونيكسيون à la couche physique، يعني كيفاش غادي نتكونيكتاو لهاد لا كوش فيزيك. دونك عندنا دو تيب de connexion، يعني avant que la communication en réseau puisse avoir lieu, une connexion physique à un local doit être établie. يا اما كنتكونيكتاو بالكابل، يعني كنتكونيكتاو فيزيكمون واحد لو ريزو، يا اما غادي نتكونيكتاو بالكابل اولا غادي نتكونيكتاو سون فيل. دونك عندنا لي دو تيب دو كونيكسيون. فوالا كما كتلاحظوا عندنا مثلا عندنا لي روتور دوميسيك اللي عندنا في الدار، مثلا ديال لا تي سي ديال اتصالات المغرب اللي سميتو زد تي او. الوغ كما كتلاحظوا عندنا كما اذا مشيتو شفتو عفاكم شنيفه كتجبروا نورمالمون عندنا لي عندنا كونيكسيون انترنت، عندنا واحد لا بريز هنايا ديال لا كونيكسيون انترنت، وعندنا واحد لو كوميتاتور ايثرنت، يعني واحد سويتش اللي كتجي انتيغري مع هاد لو روتور، فيها 4 ديال لي بور كتسماو لي بور ايثرنت. لي بور ايثرنت 1 2 3 4. وهنا عندنا لاليمونطاسيون ديال الروتور مع الضوء، يعني باش نديرو لاليمونطاسيون الكتريك. وهنا كاينه لونتين سون فيل كتكون انتيغري في الروتور. فوالا دونك هنا هذا باغ اكزومبل غادي نتكونيكتاو باغ اكزومبل سون فيل، يعني مثلا بيسي من بيسي ديالك باغ اكزومبل هذا الروتور هذا سون فيل. دونك اذا بغيتي تكونيكتا بالكابل كتجيب ان كابل اللي هو ان كابل ريزو، ان كابل ريزو. الوغ هاد ان كابل ريزو كتكونيكتي واحد جهه منه كتكونيكتاه البيسي ديالك في لا كارت ريزو، كارت ريزو ديال البيسي ديالك، وجهه اخرى كتكونيكتاه في واحد لو بور من هادو، من 1 حتى 4 اللي قلنا هنايا لي بور ايثرنت. هاد لي بور ايثرنت اللي عندنا هنايا، يا اما دونك كتكونيكتي في واحد منهم، يعني اما واحد يا اما جوج يا اما 3 يا اما 4 اللي بغيتي. فوالا دونك هادو هما لي دو تيب دو كونيكسيون اللي عندنا باش تكونيكتان واحد ريزو. فوالا دابا نشوفو عفاكم لي كارت ريزو اللي عندنا في لي بي سي. الوغ لي كارت ريزو كتسمى نيك اون انجلي. هاد لي كارت ريزو permettent de connecter un périphérique à un réseau، يعني منا يعني هي اللي كتمكن لو بيريفيريك فينال باش يتكونيكتا الريزو. Voilà. Donc ils sont utilisés pour établir une connexion filaire. يعني هما معدلين هاد لي كارت ريزو باش يعملوا لي لا كونيكسيون فيلير افيك كابل، يعني ماشي سون فيل افيك كابل. عندنا كارت ريزو اخرى اللي هي كتكون في بي سي باغ اكزومبل، دونك عندنا هادي كتسمى كارت ريزو فيلير، يعني كارت ريزو ايثرنت. عندنا كارت ريزو اخرى اللي كتكون انتيغري في بي سي حتى هي كتسمى الكارت ريزو سون فيل اولا كارت ريزو واي في، اولا كنسميوها WLAN، يعني وايرلس لوكال اريا نيتورك. راه كنت شرحت لكم عفاكم في الكور.
sont utilisés dans les connexions sans fil. Voilà. Donc on a PC, مثلا un PC portable que je vais faire deux cartes. Il y a que je vais faire carte réseau sans fil, il y a de VLAN, ou carte réseau avec fil, il y a NIC l'anglais, ou la carte réseau, qu'est-ce qu'on fait avec le prise RG45. Voilà. Voilà, on va voir comme la couche physique fin kainaf au niveau ديال les couches OSI. أما la couche physique قلنا كاينه هي la couche numéro 1 كاينه هنا ها هي بلاصه فين كاينه la couche physique. Voilà, donc عندنا application, présentation, scission, transport. Alors هنا كيكونوا عندنا les données. Alors les données باش كيدوزو transport كيتسيغمونطاو بحال شرحت لكم عفاكم في الشابيتر، يعني في الشابيتر 3 كيتسيغمونطاو لي سيغمون اولا لي دوني اللي هما لي مورسو ديال لي دوني اللي هما صغار كنسميوهم لي سيغمون، وشاك سيغمون كتسيغمونطا اولا كتونكابسولا في الباكي. هاد العمليه هذه كتسمى لونكابسولاسيون. دونك لي سيغمون شاك سيغمون كتونكابسولا في باكي، وشاك باكي كيتونكابسولا في الترام، وملي كتوصل للفيزيك شنو كيوقع؟ هاد الترام كتكونفيرتا للبينير. البينير ça veut dire 0 1 0 1 0 1. في لا ريسبسيون كيوقع العكس. رحنا شرحنا هادشي هذا في الشابيتر 3. فوالا هنا سيبور دو ترانسميسيون. دابا هنا نورمالمون قلنا في لا كوش فيزيك كتحول الترام كتحول لي بيت يعني 0 1 0 1 كيمشيو في الكانال. فوالا كيمشيو في الكانال اللي هو لو سيبور دو ترانسميسيون. الوغ لو سيبور دو ترانسميسيون يا اما غادي يكون عندنا الكابل اللي هو اون كويفر، غيكون عندنا يا اما لو كابل اون كويفر اللي غيمشيو فيه لي سينيو، كيمشيو فيه دي سينيو الكتريك يعني الالكتريسيتي كهربائيه، يعني اشارات كهربائيه بحال هذا الشكل هذا، اولا كيمشي باغ اكزومبل دي زامبولسيون لومينو ça veut dire la lumière يعني الاشعه. فوالا فوالا بحال اللي كتشوفوا هنايا كتشوفوا كاين لي نيفو دو لوميير، لي نيفو دو لوميير، و chaque niveau de lumière ou chaque partie de la lumière représente 0 ou 1. وهاد العمليه هذه كيقوم بها لو كابل ا فيبر اوبتيك. فوالا دابا قلنا عندنا سيبور دو ترانسميسيون، عندنا كابل اون كويفر، يا اما يكون عندنا كابل اون كويفر ولا كابل ا فيبر اوبتيك. كاين un autre type de transmission ou un autre type de support de transmission اللي هو sans fil. Voilà, sans fil qui peut faire les ondes électromagnétiques. Donc des ondes électromagnétiques, par des ondes AM ou des ondes FM ou des ondes PM. Voilà, مثلا AM ديال الراديو، FM حتى هي كاينه في الراديو. Donc هادو sont des types de des signaux sans fil. Très bien, alors on va voir comme les normes relatives à la couche physique. On a l'ISO, ou on a TIAD, on a déjà شفناه معكم في chapitre 3. وعندنا UIT وعندنا الانسي وعندنا الاي3 هادو كاملين هادو هاد لي نورم هما اللي كيخدموا لي في لا كوش فيزيك. فوالا alors les normes de couche physique sont mises en œuvre dans le matériel. Ils sont régis par de nombreux organismes, notamment ISO, UIA, ITUT, ainsi que E3E. Donc, هادو هما اللي normalement اللي كي جيريولي هاد لي نورم اللي عندي في هاد لا كوش فيزيك. هادو هما الشركات اللي كيجيريو لي هاد لي نورم اللي عندي في لا كوش فيزيك. فوالا
Voilà, d'abord نشوفوا عفاكم le codage. Alors le codage, alors كاين بزاف ديال لي تيب de codage. عندنا une méthode, le codage, ça veut dire un codage. Une codage, alors c'est une méthode permettant de convertir un flux de bits donné en code prédéfini. يعني مثلا 0 كنعطي له واحد لو فورما ها هو. دونك 0 كيبدا من فوق وكيتسالى كيهوت في الوسط هنايا وكيتسالى من تحت. فوالا. الواحد كيبدا من تحت وكيتسالى من فوق. هذا واحد. 0 بحال هذا يعني غيبدا من فوق بحال هاد الشكل وغيهود وغادي يتسالى. ديزولي وغادي يتسالى هنايا. فوالا هذا سيت ان 0. 0 ميم كود يعني كيبدا من فوق وكيتسالى من تحت. هنا الان كيبدا من تحت وكيتسالى من فوق اكسيتيرا. دونك هذا سي ان كوداج, سي لو كوداج. Alors كاينه لا méthode de signalisation, méthode de représentation des bits. La méthode de signalisation هي la méthode كيفاش غادي représenter انا هاد le bits. Alors les normes de couche physique doivent définir le type de signal représentant un 1 et celui représentant un 0. Une impulsion longue peut représenter un 1 alors qu'une impulsion courte représente un 0. هنا la méthode de signalisation, alors مثلا عندنا كيفاش غادي نريبريزونتي انا لي بيتس. فوالا دونك هاد كاينه la modulation. La modulation est un processus pour lequel la caractéristique d'une onde signal modifie une autre onde porteuse. Voilà. Donc يعني بحال عندنا واحد l'onde modulante وعندنا le signal de l'opérateur. هذه هي l'onde modulante وهذه هي le signal de l'opérateur. Donc هذه كتجمع مع هذه كتعطينا هذا le signal par exemple FM. Voilà. وهنا نورمالمون عندنا نفس لاند مودولانت كتجمع مع لو سينيال دو لوبيراتور كتعطينا باغ اكزومبل هاد لو سينيال اللي هي AM. Voilà, نشوفوا عفاكم دابا la bande passante. Alors la bande passante هي la capacité d'un support à transmettre des données. يعني شحال يعني le support ولا le câble شحال قادر او شحال الكاباسيتي ديالو ديال لي دوني اللي يقدر يهز لي ولا اللي يقدر يصيفط لي. Voilà, donc la bande passante numérique mesure la quantité d'informations pouvant circuler d'un emplacement à un autre pendant une période donnée. يعني la bande passante numérique هي mesure la quantité يعني الكميه ديال لي بيت ولا ديال لي زانفورماسيون اللي يقدروا يدوزوا لي من واحد البلاصه ديال واحد البلاصه لواحد البلاصه في واحد لا بيريود دوني. فوالا يعني في واحد لا بيريود اللي هي ديتيرميني. Donc la bande passante est parfois considérée comme la vitesse à laquelle voyagent les bits. يعني la vitesse شحال كيمشيو لي ديال لي بيت في واحد ثانيه مثلا. شحال ديال لي بيت اللي كيمشيو لي في واحد ثانيه. Mais cette vision n'est pas exacte. Maintenant en 10 mégabits par seconde ou en 100 mégabits par seconde Ethernet, les bits sont envoyés à la vitesse de l'électricité. La différence correspond au nombre de bits transmis par seconde. Voilà. Donc on a comme on a les unités de la bande passante, on a les abréviations d'IALA. Donc on a le bits par seconde donc bits par seconde. وعندنا 1 كيلو بيت اللي هو كيلو بيت بار سكوند اللي كيساوي لي 1000 بيت بار سكوند يعني 10 على بويسونس 3 بيت بار سكوند. وعندنا جيجا بيت بار سكوند اللي هي 1000 كيلو بيت بار سكوند اللي هي مليون بيت بار سكوند. وعندنا جيجا بيت بار سكوند اللي كتساوي لي نورمالمون 1 مليار يعني ça veut dire 10 على بويسونس 9 بيت بار سكوند. وعندي 1 تيرا normalement c'est 1 billiard de bits par seconde, ça veut dire 10 à la puissance 12 bits par seconde. Le débit, voilà, le débit. D'abord, il s'arrête avec le débit de l'internet, par exemple. Quand on regarde Google, quand taper par exemple mesurer le débit,
فوالا mesurer le débit internet كيطلع لك وكيعطي لك شحال الديبي اللي عندك في الانترنت. فوالا بحال هاد الشكل هذا بحال هاد لا فوتو هادي يعني كيعطي لك la vitesse de téléchargement, ça veut dire le débit de téléchargement et le débit de transfert. Voilà. Alors je vous vois comme les types de support physique. Là, la figure présente différents types d'interfaces et de ports disponibles sur un routeur 1941. هذا واحد روتور سميتو 1924 روتور اللي النيميرو السيري ديالو هو 1924 كيكون على هذا الشكل هذا. دونك عندنا فيكم لي بور دو كوميتاتور فاس انترنت يعني كيجي فيه ان كوميتاتور انتيغري اللي فيه باغ اكزومبل هنا شحال فيه ديال لي بور ايثرنت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بور ديال في الكوميتاتور. هنا عندنا les ports de gestion يعني des ports console ou ports auxiliaires. هنا عندنا l'interface SHTSL ça veut dire ديال الانترنت. وهنا عندنا l'interface gigabit ديال الانترنت. وهنا عندنا les connecteurs USB de type A. هادو les connecteurs USB de type A. Voilà. وهنا عندنا لي بور فوالا هادو شناهم لي بور دو commutation face Ethernet. Voilà, نشوفوا عفاكم دابا لي سيبور دو ترانسميسيون. على كارactéristique دو سيبور دو ترانسميسيون en cuivre عندنا transmis sur les câbles en cuivre sous forme d'impulsion électrique. قلنا بأن لي سيبور عندنا ثلاثة ديال الأنواع، يا إما غادي يكون كابل en cuivre أو لا فيبر اوبتيك أو لا sans fil. إذا كان دابا ندوزو نشوفو عفاكم لي كابل اون كويفر. الوغ لي كابل اون كويفر عندهم لي كاركتيرستيك يعني اولا سكون ابيل عندهم دي زانكونفينيون. هما عندهم نورمالمون ملي كيكونوا نورمالمون كيسردوا لي دوني كيسببوا لي بعض المشاكل اللي هي مثلا لاتينياسيون. شنو هي لاتينياسيون؟ هي ان بلوس لو سينيال فواياج لونتون بلوس il se déterroir. ça veut dire السينيال ملي كتبعد يعني كتمشي بعيده كتمشي واحد المسافه شنو كتبقى تاتونيا. ça veut dire كو كتاتونيا كتضعف. فوالا يا مشى ويا كتضعف. فوالا خصك نورمالمون توصل لواحد الحد وتعمل لها يعني ملي كتوصل لواحد نيفو ديال لاتونياسيون خصك تعمل لها لا ريجينيراسيون. فوالا ce qu'on appelle la régénération de signal باش كترجع كما كانت في الاول. فوالا على هذا السبب هذا ديال لاتونياسيون tous les supports en cuivre doivent respecter les limites de distance strictes. يعني انه مثلا بغيت نصيفط مثلا من هنا باغ اكزومبل من طنجة اصيله شي حاجه ياك، وانا كنعرف بان باغ اكزومبل واحد الكابل عادي مثلا من هنا اصيله عندنا مثلا سوبوزون عندنا 40 كيلومتر ياك، والكابل عنده لي ليميت ديال لا ديستانس. شنو هي لا ليميت ديال لا ديستانس؟ هو انه مثلا كل 10 ديال الكيلومتر كي السينيال كتضعف مره يعني كتاتونيا. دونك انا شنو غادي نعمل؟ عادي ما نقدرش نسرد بهذاك لو كابل. دونك عادي نسرد باغ اكزومبل بان كابل اللي هو عنده ليميت ديال لا ديستانس ديالو اللي هي مثلا 40 كيلومتر، يعني كتوصل السينيال حتى 40 كيلومتر من فوق عاد كتبدا في لا اتونيا. دونك خصني نحترم هاد لي ليميت دو ديستانس ستريكت. يعني او كل كابل اون كويفر عنده واحد لا ليميت. يعني كاين اللي كي مثلا 100 متر، كاين اللي 1000 متر، كل واحد وشحال عنده لي ليميت دو ديستانس. فوالا عندي مشكل ثاني اللي كيسبب لي فيهم ان كابل اون كويفر اللي هي الانترفيرونس الكترومagnétique. دونك لي زانترفيرونس الكترومagnétique هو كيكون عندي باغ اكزومبل
ان كابل ماشي باغ اكزومبل هذا ماشي باغ اكزومبل ان كابل باغ اكزومبل هنايا كيكون مثلا شي واحد قريب ليلو ان كابل اخر قريب ليلو كيدوز لي لو كورون الكتريك دونك هذا كيدوز لو كورون الكتريك وهذا كيدوز كورون الكتريك دونك غيكونوا وحده بعضيتهم غادي يعملوا لي سكون نابيل لانترفيرونس الكترومagnétique. هادشي راه قريتوه في الفيزيك في sixième ou في الباك فوالا دونك يعملنا سكون نابيل لانترفيرونس الكترومagnétique. الوغ باش نحل هذا المشكل هذا شنو كنعمل لو بلانداج يعني كنغلف هذا لو كابل هذا كنغلفو بالبو كنعمل له بلانداج وهذا لو كابل هذا حتى هو كنغلفو يعني كنونفلوبيه يعني يا اما كنونفلوبيه يا اما يعني بواحد الماده اللي هي عازله باش ما يوقعش سكون ابيل لانترفيرونس. عندنا كاينه لا ديافوني. شنو هي لا ديافوني؟ هي لا perturbation causée par les champs électriques ou magnétiques d'un signal dans un câble sur le signal traversant le câble adjacent. هنا بوغ انيلي هاد لا ديافوني حتى هي كنستعملو هي نفس دونك كاينه لانترفيرونس الكترومagnétique هادي في لانترفيرونس الكترومagnétique كديفورمي لي سينيو يعني السينيال ما كتبقاش كما هي كديفورميها. بالنسبه للا ديافوني شنو كيوقع يعني perturbation كيوقع لا perturbation ça veut dire يعني لي دوني لي دايزين في هاد السينيال اللي في هاد الكابل هذا كيقدروا مثلا كيقدروا باغ اكزومبل يدوزوا يرجعوا مثلا واحد بارتي منهم يدوزوا في هاد الكابل هذا وديك الساعه كتوقع سكون نابيل لا ديافوني فوالا. وبوغ انولي هاد لا ديافوني حتى هي كنعمل كل بير دو فيل يعني كل جوج ديال لي فيل كان اوبوزيهم كنتورساديهم اونصومبل يعني كنلويهم على بعضيتهم باش ما كيوقعش سكون نابيل لا ديافوني. الوغ بالنسبه للانترفيرونس الكترومagnétique باش نحل المشكل كنعمل لو بلانداج يعني لو بلانداج كنغلف لي كابل ديالي باش ما يوقعش سكون نابيل لانترفيرونس الكترومagnétique. وباش كنحل المشكل ديال لا ديافوني كنتورسادي داك لي كابل. الوغ كيفاش كنتورساديهم كنكون مثلا عندي كابل هذا هنايا باغ اكزومبل كنجيب كابل اخر اللي دايز حداه وكنبقى نلويه على اخر فوالا يعني فوالا كنلوي على اخر كيمشيو ملويين دونك هادي سكون نابيل تورسادي. نشوفوا عفاكم لي سيبور دو ترانسميسيون ان كويفر فوالا دونك عندنا جوج ديال لي تيب دو سيبور دو ترانسميسيون ان كويفر عندنا الاي تي بي وعندنا الاس تي بي. عندنا الاي تي بي هما كما كتلاحظوا هنايا هما عندنا مكون من 4 بير تورسادي يعني 4 بير سا فو دير كوا 4 بير يعني 4 ديال جوج 4 ديال جوج بلا جوج اللي هما تورسادي كل جوج ديال لي فيل اللي لاحظتوا هنايا شحال عندنا في المجموع ديال لي فيل عندنا 8 ديال لي فيل وكل جوج ملويين على بعضيتهم يعني تورسادي على بعضيتهم دونك هذا كيتسمى كابل ابير تورسادي مي نون بلاندي يعني هو تورسادي ça veut dire كل جوج ديال لي فيل ولا كل بير ملويين على بعضيتهم ولكن ما عنديش لو بلانداج ما عنديش يتسمى لو بلانداج باش نحميه من لانترفيرونس باش نحمي لي دوني ديالي من لانترفيرونس فوالا ما كاينش لو بلانداج. باش يحلوا هذا المشكل هذا عملوا كابل ابير تورسادي بلاندي فوالا بلاندي ça veut dire يعني كاينه تما ان بلانداج اللي هو غادي نشوفوه هذا بالنسبه لي كابل ايثرنت. هادو بالنسبه لي كابل ايثرنت عندنا جوج ديال الانواع دونك عندنا الاي تي بي وعندنا الاس تي بي وعندنا ان كابل كواكسيال اللي هو اللي كيهود باغ اكزومبل من لونتين اللي هي من بارابول اللي كاينه في السطح باغ اكزومبل كيهود لو ريسيبتور هذا كيتسمى ان كابل كواكسيال كيكون على هذا الشكل هذا
فوالا نشوفوا عفاكم لي كابل ابير تورسادي نون بلاندي. الوغ لي كابل تورسادي نون بلاندي كيكونوا فحال هذا الشكل هذا كيما كتلاحظوا عندنا 8 ديال لي فيل وكل جوج ديال لي فيل بلاندي كل جوج ديال لي فيل تورسادي بحال هذا الشكل هذا. هنا عندنا هنا لاغين اكستيريور هذه هي لاغين اكستيريور يعني الغلاف الخارجي pour protéger le fil contre les dommages physiques باش ما نورمالمون باش ما يتقاسوش لي فيل اللي من داخل اللي كيدوزوا لي بيس ولا اللي كيدوزوا لي سينيال الكتريك. فوالا وعندنا الكابل اب هنا عندنا هذاك لو بير تورسادي هنايا. الوغ غنشوفوهم هذا هنا في بعدا في نون بلاندي ما كيكونش هادو كيكونوا هادو معريين. فوالا يعني كيكونوا نورمالمون ماشي بلاندي. فوالا ماشي بلاندي يعني نون بلاندي. هنا عندنا عفاكم كل احنا نشوفوا عفاكم اوتر فوتو هي. فوالا دونك هنا هذا بلاندي الوغ كيما كتلاحظوا بلاندي شوف عندنا لاغين اكستيريور وعندنا واحد بلانداج اللي هو داخلي كي بلاندي لي كلشي سا فو دير كي انفلوبي كاع لي فيل وشاك دو فيل تورسادي حتى هما بدورهم عندهم بلانداج ديالهم. فوالا شاك دو فيل تورسادي عندهم بلانداج ديالهم. فوالا دونك هذا كيحميلي هذا دونك هذا كيحميني من لا ديافوني وهذا كيحميني من لي زانترفيرونس. هذا البلانداج وهذا البلانداج كيحميني من لي زانترفيرونس وهذا تورسادي فوالا كيحميني من لا ديافوني. فوالا الوغ دابا بالنسبه عفاكم الكاباسيتي ديال شاك فيل. الوغ عندنا بالنسبه للكاباسيتي ديال شاك فيل عندنا بالنسبه مثلا 10 ميجا عندنا كاباسيتي ديال 10 ميجا بيت بار سكوند. الوغ 10 ميجا بيت بار سكوند كتكون كاتيجوري هو فيه بزاف ديال لي كاتيجوري. عندنا كاتيجوري 3 وعندنا مثلا كاتيجوري هاد الكاتيجوري كيكونوا مكتوبين عفاكم على لي كابل. كتجبر مثلا هنا في الكابل كتجبر باغ اكزومبل مكتوبه كاتيجوري مثلا 3 مثلا كتجبر كاتيجوري 3. الا كانت مكتوبه فيها كاتيجوري 3 كيدوز لي 10 ديال الميجا بيت بار سكوند في شاك بير يعني في شاك هنايا في شاك دو فيل كيدوز لي 10 ديال الميجا بيت بار سكوند. اذا كان كاتيجوري 5 كيدوز لي 100 ميجا بيت بار سكوند يعني لو ديبي ديال شاك بير كيدوز لي 100 ميجا بيت بار سكوند. واذا كان 5 او كيدوز لي 250 ميجا بيت بار سكوند. فوالا 250 ميجا بيت بار سكوند في شاك بير. فوالا في شاك بير كيدوز لي 250 ميجا بيت بار سكوند يعني المجموع شحال؟ المجموع هو 1000 ميجا بيت بار سكوند. علاش 1000؟ حيتاش 250 ها هي هذا كل واحد مثلا هذا كيدوز لي 250 ميجا بيت بار سكوند وهنا عندنا في 1000 ميجا في 5 او كيكونوا عندنا كاملين بهم كيدوزو. فوالا كيكونوا كاملين بهم كيدوزو. اذا غادي يكون عندنا في المجموع هو 1000 250 مضروبه في 4 كتعطيني 1000 ميجا بيت بار سكوند. اما بالنسبه في الكاتيجوري 5 كيكونوا كيدوزو لي غير جوج هادو كيكونوا مثلا بحال نقولوا سكور كيكونوا كيدوزو لي غير جوج. دونك وكل جوج كيدوز مثلا في 5 عندي 100 ميجا بيت بار سكوند في كل وحده. فوالا كما عفاكم في 10 جيجا بيت بار سكوند هنا هذه 1 جيجا وهنا عندنا في 10 جيجا بيت بار سكوند هنا كيكون كيدوز لي في شاك بير يعني في شاك دو فيل كيدوز لي 2500 ميجا بيت بار سكوند. فوالا دونك تي في هو على حسب لي كاتيجوري هو كاباسيتي كتطلع. فوالا و
باش كان هاد لي في اللي كتشوفوا هنايا في كنبرونشيهم باش كان نصنع لو كابل ديالي كان في واحد لو كونيكتور اللي كيتسمى RG 45 voilà. Donc il se termine par des connecteurs RG45, donc chaque câble UTP ou la STP qui se termine par RG45, un connecteur qui s'appelle RG45. Il est utilisé pour relier les autres réseaux et des périphériques réseaux tels que les commutateurs, etc. حتى هذا نفس الشكل هذا الفرق اللي كاين ما بين STP و UTP هو في هذا البلانداج اللي عندنا هنايا. Voilà, il se termine avec un connecteur, avec un connecteur RG qui est le RG45, voilà. هنا le câble coaxial. لو كابل كواكسيال كما كتلاحظوا عندنا مكون من لاكين اكستيريور اللي هي الخارجيه يعني اللي هي الغشاء الخارجي وعندنا لو بلانداج اون كويفر تريسي هو كما كتلاحظوا هنا كتشوف بحال واحد الشبكه وهنا عندنا ليزولاسيون بلاستيك هذه كتكون اون بلاستيك كتسمى ليزولاسيون ما بين لو كونديكتور اون كويفر وهذا هو اللي كيدوز لي المعلومه هو هذا هو اللي كيدوز لي لي بيتس ولكن هذا كيكون مثلا كاين واحد ليزولاسيون بلاستيك ما بين هذا وهذا اون كويفر. علاش هذا اون كويفر؟ باش نورمالمون هذا البلاستيك الدور ديالو هو كيفصل لي ما بين لو كونديكتور اللي هو هذا وما بين بلانداج فوالا. وهذا il se termine avec un connecteur plusieurs types de connecteurs اللي عندنا هنايا اللي كيلصقوا هنايا اللي كيركبوا هنايا في هذا الكابل هذا عندنا BNC كابل كيتسمى هذا لو كونيكتور BNC وعندنا تيب N وعندنا تيب F فوالا هادو هما اللي كتخدموا بهم نورمالمون. هذا BNC سي بروفيسيونيل وهذا تيب اف هو اللي كتخدموا به نورمالمون نتوما في الديور ديالكم هو اللي كيكون لاصق يعني في لو كابل اللي هو عندكم مسطح لاصق في الريسبتور ديالكم فوالا. Les consignes de sécurité pour les supports en cuivre. Alors les supports en cuivre présentent des risques d'incendie et des risques électriques. يعني les supports en cuivre كيكونوا معرضين يعني لي ريسك ديال الحرائق ولي ريسك ديال الكتريك فوالا يعني يوقع باغ اكزومبل المشكل ديال الحريق في لا سوسيتي ولا شي حاجه راه كيتقاسوا فوالا. Voilà, donc باش نحميوهم عندنا لا سيباراسيون دي كابل دي دوني اي دي زاليمونطاسيون الكتريك خصني دائما نسيباري ما بين لي كابل اللي كيدوزوا لي دوني وما بين لي كابل اللي كيدوزوا لي الكتريك يعني الالكتريسيتي يعني لي كابل داليمونطاسيون مع لي كابل دي دوني خصني نسيباريهم نسلهم بعادين على بعضهم فوالا. لي كابل doivent être correctement connectés يعني يكونوا ملصقين في بلاصتهم يعني فوالا يعني مكونكتين في بلاصتهم يعني ماشي في شي بلايص اللي هما ماشي بلاصتهم فوالا. Les installations doivent être inspectées pour vérifier l'absence de dommages يعني ديما تعمل ce qu'on appelle l'inspection يعني اولا ce qu'on appelle la maintenance préventive ديما تمشي تشوف ديما تشوف تحول لاغموار ديالك وتحول فين كاين عندك السويتش فين عندك الروتور وفين عندك لي كابل باش تشوف واش كاينه شي واش كاينه دو دوماج تما ولا لا. l'équipement doit être correctement mis à la terre ضروري تكون عندك لا ميز على تير في ليكيبمون ديالك فوالا. فوالا دابا اللي نشوفوا عفاكم لي بروبريتي دو كابلاج UTP فوالا. هنا قلنا نكون من 4 بير دو فيل فوالا 4 بير دو فيل بحال اللي كتلاحظوا عندنا هذا الشكل هذا 4 بير يعني ملي كنسمعوا بير ça veut dire جوج بير جوج ça veut dire 4 بير ça veut dire إذا 8 ديال لي فيل فوالا. Voilà, alors le câble UTP n'utilise pas le blindage pour contrer les effets de perturbation électromagnétique et radioélectrique. Donc هنا UTP ما فيهاش البلانداج دونك هادشي اللي قلنا الفرق ما بين الUTP و الSTP هو ان الUTP ما فيهاش بلانداج و الSTP فيه لو بلانداج فوالا. Alors voilà, donc on a les normes de câblage UTP. نشوفوا عفاكم عندنا الكاتيجوري 3 الكاتيجوري 5 و 5E و 6.
فوالا هادو راه شفناهم عفاكم. دونك عندنا 3 قلنا كدوزنا 10 ميجا بيت بار سكوند، 5 و 5 او نورمالمون كيدوزو لنا 1 جيجا بيت بار سكوند حتى 1 جيجا بيت بار سكوند، و 6 راه كيدوزنا حتى 10 جيجا بيت بار سكوند. فوالا فوالا نشوفوا عفاكم دابا لي كونيكتور اي تي بي. فوالا لي كونيكتور اي تي بي قلنا شاك فيل chaque type de câble ou chaque câble مثلا UTP ou STP qui il se termine avec un connecteur RG45 اللي هو هذا هما اللي كتلاحظوا في التصويره هو هذا RG45. دونك هذا c'est la partie ou là c'est le composant mâle. وهنا هذا c'est la composant c'est la prise ou là le composant femelle. Voilà, c'est la composant femelle. اللي خصكم تعرفوا عفاكم هنا هو عندنا مثلا هذا نورمالمون هذا مثلا هذا لو بريز ولا لو كونيكتور هذا مثلا كونيكتور نبداو عفاكم هذا كونيكتور. الوغ هذا لو كونيكتور كيكون على هذا الشكل هذا. دونك كونيكتور كيتقسم لجوج ديال الاقسام، فيه تي اكس يعني فيه لي فيل اللي كي يصيفطوا لي دوني تي اكس، وعندنا الاخ اكس اللي كيستقبلوا لي. دونك هنا تي اكس في لونفوا اللي كيصيفطوا لي دوني، والاخ اكس في لا ريسيبسيون يعني كيستقبلوا لي دوني، والتي اكس كيسردوا لي دوني. فوالا حتى في لو بريز لا ميم شوز. في لو بريز حتى هو عندي واحد بارتي ديال ار اكس وفيها واحد لا بارتي ديال تي اكس. غنشوفوها عفاكم، شوفوا معنا غنشوفوا هنايا عفاكم. دابا مثلا عندنا الكابل هو هذا، كيكونوا عندنا عفاكم مثلا في الكاتيجوري 3 شنو غيكون عندنا جوج هذا ديال تي اكس وجوج ديال ار اكس. يعني جوج كيسردوا وجوج كيستقبلوا. مزيان، هاد جوج مثلا في كنستعملوهم. الوغ هاد جوج يا اما كنخليوهم سكور يعني اذا تقطع هذا اولا شي حاجه كندوزو لهذا، اولا كنقدروا نستعملوهم في لاليمونطاسيون الكتريك ديال لي زيكيبمون فينو. مثلا عندي باغ اكزومبل واحد كاميرا باغ اكزومبل ولا واحد تليفوني اي بي تليفون اي بي باغ اكزومبل في لا سوسيتي ديالي سيبوزو عندي بزاف. دونك انا ديك الساعه كل مثلا ماتيريال اللي هو فينال خصني نستعمل ان بريز، نستعمل نورمالمون ان بريز ديال لاليمونطاسيون ديال الكتريك باش نعطيه الضوء باش نعطيه لاليمونطاسيون. دونك بزاف. الوغ شنو كنعملو سكون نابيل البي او اس باور اوفر ايثرنت بي او كيتسمى لو بي او. هنا كنخلي هادو باش كي اليمونطيو لي باغ اكزومبل واحد الكتريكمون واحد لا ماشين اولا واحد ليكيبمون ريزو. فوالا هنا دونك هادي في كاتيجوري 3. قلنا في لا كاتيجوري 3 جوج كيسردوا وجوج كيستقبلوا. دابا في الكاتيجوري 4 في الكاتيجوري 5 و 5 او قلنا لي دوني فوالا. دونك 5 و 5 او سوبوزون فوالا. دونك عندنا هنايا لا في 5 او ابارتيغ دو 5 او حيتاش في 5 عندي نومبر دو بيغ غير جوج هما اللي كاينين. الوغ في 5 او شنو كيوقع؟ الوغ من 1 جيجا ملي كنبقى الكابل ديالي يسرد لي من 1 جيجا فوق شنو كيوقع؟ كترجع عندك هادو جوج ديال تي اكس وهاد جوج هادو ديال ار اكس. كيرجع
هاد جوج مثلا كيسردوا وهاد جوج ديال كيستقبلوا فوالا باش كنقدر نصيفط دي بي طالع فوالا دونك هذا في الكاتيجوري 5 او فوالا. مزيان. الوغ دابا ندوزو عفاكم نشوفو لي تيب دو كابل. الوغ لي تيب دو كابل عندنا جوج ديال الانواع ديال لي تيب دو كابل. عندنا الايثرنت دروا كنسميوه ايثرنت دروا اولا كابل دروا، وعندنا الايثرنت كروازي اولا كابل كروازي فوالا. وعندنا ان اوتر تيب اللي هو اكسكلوسيف ا سيسكو كيتسمى الانفيرسي. دونك هذا ما غادي نشوفوش. دونك غادي نشوفو عافاك هاد لي دو تيب. عندنا الايثرنت دروا والايثرنت كروازي. الوغ الايثرنت دروا هو كيكون عندنا لحقاش دابا مثلا قبل ما نشوفو عافاكم هاد لي دو تيب ديال الايثرنت نشوفو عافاكم بعدا الترتيب ديال داك لي كابل في لي زيكستريميتي ديال لو فيل. هاد الترتيب هذا. الوغ مثلا سوبوزون عندي واحد الكابل اللي هو على هاد الشكل هذا. دونك هنا عندي بريز، هنا عندي باغ اكزومبل كونيكتور ار جي 45 وهنا عندنا كونيكتور ار جي 45 فوالا. دونك هنا كيكون عندنا الترتيب ديك لي فيل اللي عندنا قلنا داك لي بير تورسادي راه كيكونوا بالالوان بحال هاد الشكل هذا فوالا. اذا عندي جوج ديال الانواع ديال الترتيب ديال الالوان، جوج ديال الانواع. عندي ا وعندي بي، تيب ا وعندي تيب بي. تيب ا هو هاد الترتيب هذا اللي كتشوفوه هذا خصكم تكونوا حافظينها فوالا. دونك عندنا هاد الترتيب هذا اللي هو فيغ بلان فيغ اورانج بلان اورانج بلان بلو بلو بلان اورانج. هذا نورمالمون اللي هو قهوي وبياض وقهوي فوالا. هاد الترتيب ديال هاد الترتيب هذا كما كتلاحظوا هنايا سي دو تيب ا. كاين نوتر كلاسمون ديال هاد الالوان اللي هو دو تيب كنسميوه دو تيب بي. هاد لو تيب بي كيكون على هاد الشكل هذا فوالا، كيكون على هاد الشكل هذا. دابا ندوزو عفاكم لي كابل. الوغ اذا لاحظتوا هنايا عندنا ايثرنت دروا ولا كابل دروا كيكون عندنا اذا كان عندنا هنا كلاسمون ديال الالوان ا وهنا عندنا ا كيكون ان كابل دروا، يعني التيب ديال هذا الكابل هذا كيتسمى كابل دروا. اذا كان عندنا هنايا بي وهنا بي كيكون عندنا كابل دروا. طيب دابا فوقاش غنسميو كابل كروازي؟ اذا كان هنا عندنا ا وهنا بي، اولا العكس هنا بي وهنا ا. في هذه الحاله هذه كيكون عندنا لو كابل كروازي. دونك كنظن مفهومه. ملي كيكون عندنا يعني في لي زيكستريميتي كيكون عندنا لي زيكستريميتي بحال يعني ا اولا بي كيكونوا عندنا كابل دروا. بالحق اذا كانوا عندنا مختلفين هنا ا وهنا بي ولا هنا بي وهنا ا وهنا بي كيكون عندنا كابل كروازي فوالا. علاش دابا هاد الاختلاف اللي كاينه؟ غنشرحكم علاش هاد الاختلاف اللي كاينه. هو رجعوا عفاكم فوالا هنايا. الوغ رجعوا هنا. الوغ عندنا قلنا تي اكس والار اكس. دابا اذا كان مثلا الوغ مثلا عندي بي سي روتر ولا بي سي سويتش، مثلا عندي بي سي سويتش. الوغ بي سي سويتش راه هاد الالوان مثلا عندي بي سي وعندي باغ اكزومبل هنا في واحد الجهه عندي بي سي وهنا عندي سويتش. الوغ هنا شنو عندي؟ هاد بي سي شنو عنده تي اكس الار اكس، ياك عنده دو بارتي، عنده تي اكس وعنده الار اكس.
في السويتش كتكون مقلوبه فوالا كتكون مقلوبه دونك غنعملو الار اكس وكنعملو كنعملو الار اكس وهنا التي اكس باش تي اكس لما كيسرد تي اكس يعني داك لي جوج لي في اللي كيسردوا داك لي دو في اللي كيسردوا نورمالمون اللي خاصين بلونفوا كيسردوا شكون اللي غادي يستقبلهم الار اكس فوالا يعني هادو مقلوبين يعني هنايا تي اكس والار اكس وهنا الار اكس والتي اكس دونك فوالا نورمالمون دابا هنايا عندي هنايا تي اكس هنا عندي تي اكس وهنا الار اكس هنا دابا هذا باش عادي يركب هنا مثلا سوبوزون هذا هو هذا الكابل ماجي منه واحد بيسي وماشي واحد سويتش هنايا دونك هنا عندي مقلوبه عندي الار اكس وهنا عندي تي اكس فوالا دونك في هذه الحاله هذه شنو غادي نعملو غنصيفطو ان كابل شنو الكابل غادي نستعملو هنا دونك غادي نستعملو ان كابل اللي هو دروا اللي هو ديريكت يعني ما غادي نحتاجوش نقلبو يعني ديجا هما مقلوبين في لا ريسيبسيون مقلوبين في ديك لا ماشين ريسيبتور مقلوبين هما مقلوبين هنايا فوالا هنا في هذه الحاله يعني ملي كيكونوا هاد لي بيسي مثلا بيسي مع سويتش او لا دونك هاد الحاله عندي فيها بيسي مع سويتش او لا سويتش مع روتور فوالا كنعملو هاد العمليه هادي يعني ديجا كتكون كنعملو ان كابل اللي هو ان كابل دروا ولكن دابا اذا كانوا عندنا لي بيسي بحال مثلا لي ماشين بحال مثلا عندي هنا بيسي وهنا عندي بيسي دونك عندي هنا بيسي وهنا بيسي كيفاش غادي تكون عندنا هنايا غتكون عندنا هنايا تي اكس الار اكس وهنا حتى هنا راه يكون عندنا تي اكس الار اكس ما غادي يكونش مقلوبين فوالا الوغ في هذه الحاله هذه شنو غادي نعمل غنقلب فين غنقلب في لو كابل فوالا غنقلب في لو كابل علاش ديك الساعه شنو غادي نستعمل ما غنستعملش ان كابل دروا ما بين هاد بيسي و بيسي ما غنستعملش ان كابل دروا مي غنستعمل ان كابل اللي هو كروازي فوالا كروازي ها هو فوالا ان كابل كروازي علاش كابل كروازي حيتاش مقلوبين هاهي يعني واحد ها هو الواحد اللي عندنا هنايا هو قلبناه عطيناه 3 فوالا 1 مع 3 ها هو شفتوها 1 مع 3 و 2 مع 6 فوالا هاد 2 مع 6 شفتوها هي كانت 6 هنايا هاهي في رجعت شتيها دونك 2 مع 6 دونك كنقلبوهم باش كنقدروا الساعه نعملو هاد العمليه هادي اللي هي تي اكس كيكون عندنا ديك الساعه نورمالمون في هاد الحاله هادي كيكون عندنا هيدا نورمالمون هاد الشكل هذا دونك عندنا هنايا عندنا تي اكس دونك بيسي مع بيسي كيكون عندنا تي اكس والار اكس وهنا عندنا في لوتر كوتي عندنا تي اكس والار اكس يعني ما في نفس الترتيب دونك هنا باش كنقلبوا هاد 1 مع 2 و1 مع 3 و2 مع 6 هما مقلوبين هنا اذا ركزتوا مزيان في هاد الالوان دونك كنعملوها هي هادي نورمالمون تي اكس مع الار اكس والار اكس مع تي اكس فوالا دابا باش كيفاش غادي نتيستيو دي كابل يو تي بي كيفاش غادي نتيستيوهم باش نعرفوا نورمالمون كنستعنوا بلي زوتيل دو تيست باش كنتيستيو بها نورمالمون لو شيما دو كابل يعني شمن تيب دو كابل واش دروا ولا كروازي لا لونغور دي كابل شحال لا لونغور ديالو باغ اكزومبل لا بيرت دو سينيال دو على لاتينياسيون يعني ملي كتضعف السينيال واش يعني perte de signal à cause de l'atténuation ou l'interférence. Voilà. D'abord, je vois comme les propriétés du câblage en fibre optique.
propriétés du câblage en fibre optique عندنا فيكم دابا ندوزو للنوع الثاني ديال لي سيبور اللي هو فيبر اوبتيك. وقلنا في الفيبر اوبتيك الداخل ديالو ما كاينش الكويفر، كاينه يا اما البلاستيك اولا الجاج، يا اما البلاستيك اولا الجاج. فوالا وهو كيدوز لي سكون ابل لي بيت كودي سو فورم د'impulsion lumineuse، يعني lumineuse ça veut dire la lumière. نشوفوا عفاكم لي زيليمون دان كابل فيبر اوبتيك. عندنا لي زيليمون بحال هكا نورمالمون الكابل فيبر اوبتيك يكون على هذا الشكل هذا. دونك هذا هو المقطع العرضي ديالو هذا، وهذا بحال غنسميوه الشكل ديالو اون 3 دي. دونك عندنا لاغين اكستيريور اللي هي هادي لاغين اكستيريور، من بعد كتجي الماتيريو ديال الرونفورسمون باش ما يتلواش اللي هو هذا، باش الكابل ما كيبقاش يتلوى ساهل كيتسمى ماتيريو دو رونفورسمون. وعندنا كيتسمى هذا لو طومبون بحال نقولوا ليزولمون. وهذا سي ان لونفلوب ديال اش ديال لو كور ديال القلب ديال لو كابل فيبر اوبتيك اللي هو يا اما كيكون هذا يا اما كيكون جاج او لا بلاستيك. فوالا عندنا دو تيب دو فيبر اوبتيك، عندنا مونومود وعندنا الملتي مود. عندنا المونومود عنده برودوي ان سول شومان ديريكت بور لا لوميير، يعني كاينه ان سول شومان ديال ديريكت بور لا لوميير كيدوز لي سينيال واحد. فوالا وكيكون عفاك عنده هاد لي كاركتيرستيك هادو، كيكون الفير ديال كيكون فوالا لو كور اون فير. وعندنا l'enveloppe en verre de 125 microns de diamètre، يعني micromètre. وعندنا هنا le revêtement polymère، هذا بحال نقولوا لا كان extérieur. فوالا هادي 9 ديال الميكرومتر. هنا الملتي مود كيدوز لي بزاف، عنده بليزيور شومان لومينو بوسيبل. فوالا بزاف ديال كما كتلاحظوا هنا بزاف ديال لي سينيال كيدوز. وكيكون عنده لو كور اون فير، يعني اون فير يعني بالشاج. شحال الديامتر ديالو باغ اكزومبل من 50 حتى 62.5 ديال الميكرومتر. فوالا وهذا لونفلوب كيكون 125 ميكرومتر دو diamètre. وهذا سي لو ريفيتمون. فوالا لي كونيكتور فيبر اوبتيك. لي كونيكتور فيبر اوبتيك كاين بزاف. عندنا الكونيكتور اللي كيتسمى لو كونيكتور اس تي كيكون في هذا الشكل هذا. عندنا لو كونيكتور اس سي كيكون على هذا الشكل هذا. وعندنا لو كونيكتور ال سي كيكون في هذا الشكل هذا. وعندنا لي كونيكتور ال سي بيديريكسيونيل مولتي مود يعني كيدوز وكيستقبل مولتي مود. ça veut dire بزاف ديال لي شومان en même temps. Voilà. Alors la lumière peut uniquement voyager dans une seule direction de fibre optique sont requises pour prendre en charge le fonctionnement en mode duplex intégral. Voilà. يعني la lumière كتمشي normalement dans une seule direction، يعني في واحد لا direction. Voilà. Deux fibres optiques sont requises pour prendre en charge. يعني باش تعمل لا دوبلكس ça veut dire باش تصيفط وتستقبل خصك جوج ديال لي فيبر اوبتيك. فوالا خصك جوج ديال لي فيبر اوبتيك، يعني واحد ديال لونفوا وواحد ديال لا ريسيبسيون. فوالا هذا لي تيست دي كابل فيبر اوبتيك. فوالا لي تيست دو كابل. فوالا شوفوا عفاكم واحد المقارنه هنايا ما بين فيبر اوبتيك وما بين الاي تي بي.
يعني ما بين كابل اون كويفر وما بين كابل افيبر اوبتيك. الوغ لا بوند باسونت كيما كتلاحظوا راه كاينه نورمالمون هذا يقدر مثلا يو تي بي دوز من 10 حتى 10 ميجا بيت حتى 10 ديال الجيجا بيت بار سكوند. فيبر اوبتيك يقدر يدوز من 10 ميجا بيت بار سكوند حتى 100 جيجا بيت بار سكوند. راه تلاحظوا كاين فرق هنا في لا بوند باسونت. لا ديستانس في لا ديستانس هذا يقدر نورمالمون عنده من 1 حتى 100 متر، يعني كابل يو تي بي عنده 100 متر نورمالمون اللي يقدر يدوز فيها لو سينيال سون اتونياسيون. هذا راه كيوصل حتى 100 حتى 100 ألف متر، كيوصل حتى 100 ألف متر. دونك تلاحظوا الفرق. Alors la résistance aux perturbations هذا faible، la résistance à perturbation هذا haute. يعني la résistance totale هنا ما كاينش نورمالمون لا perturbation ديال السينيال فيبر اوبتيك. résistance au risque électrique هذا نورمالمون يقدر يقدر مشاكل ديال الالكتريسيتي تقدر تاثر عليه، يعني إلي فابل مقاومة ديال لي ريسك إلكتريك، وهذا إلي أوت مقاومة ديال لي ريسك إلكتريك. فوالا هذا لو كو دي سيبور دي كونيكتور، لو كو ديالهم يعني الثمن ديالو هذا رخيص موان زيلفي، وهذا بلوز إلفي غالي. هذا هو لانكونفينيون الوحيد ديال لانكونفينيون ديال الفيبر اوبتيك هو أنه غالي. فوالا هنا لي كومبيتونس ريكيز بور لانستالاسيون، يعني هذا ما كيحتاجش شي كومبيتونس باش في اليو تي بي ما كيحتاجش شي كومبيتونس بور لانستالاسيون. هذا كيحتاج لي كومبيتونس، خصك تعمل فورماسيون عليه باش تقدر تستخدم بالفيبر اوبتيك. فوالا خصك تكون عندك لا كومبيتونس اللي هي عاليه. فوالا بريكوسيون ا بروندر كونسيرنون لا سيكوريتي. هنا نورمالمون لي précautions à prendre concernant la sécurité. هذا ما كيحتاجش مثلا تاخذ لي بريكوسيون ديال السيكوريتي، مي هذا كيحتاجك تاخذ لي بريكوسيون دو لا سيكوريتي. فوالا فوالا دونك احنا سالينا عفاكم دابا شفنا لي دو سيبور، شفنا سيبور اون كويف وشفنا سيبور فيبر اوبتيك. دابا ندوزو نشوفو عفاكم سون فيل. Alors les types de transmission sans fil عندنا le wifi اللي كتعرفوه كاملين، وعندنا البلوتوث طبعا حتى هو كتعرفوه. Alors الويفي لا نورم ديالو هي الاي 3 802.11. alors يا اما هذا هو الاسم ديالو الكوميرسيال ديالو، الاسم ديالو كوميرسيال، وهذا لا نورم اللي ديال الاي 3 ديالو. فوالا دونك لا نورم ديال اي 3 اللي عنده هاد لا ريفيرونس هذا اللي هو 802.11. فوالا هما لي كاركتيرستيك ديالو. يوتيليزي اسمها CA comme voilà, utiliser اسمها CA. وعندنا la carte réseau sans fil doit attendre que le canal soit libre. voilà يعني الكارت ريزو باش تصيفط ولا تستقبل نورمالمون خصها تسنى الكانال تكون ليبر. فوالا يعني ما فيها حتى واحد. فوالا لو بلوتوث الوغ النورم ديالو هو اي 3 802.15. سي ان ريزو اللي هو بيرسونيل. شرحتكم شنو هو لو ريزو بيرسونيل، نورمالمون اللي كيكون غير ما بين التليفون ديالك والبيسي ديالك. فوالا لي ريزو بيرسونيل مي سون فيل. On utilise le processus de jumelage de périphériques pour les distances comprises entre 1 et 100 mètres. Donc هذا عنده واحد لا زون اللي كي دو كوفرتور اللي كيكون فيها نورمالمون من 1 حتى 100 متر. فوالا الواي ماكس عندنا سي نورم ديال اي 3 802.16. الواي ماكس سي لا نوفيل تكنولوجي accès à large bande sans fil. Voilà. LAN sans fil كما كتلاحظوا هذا سي لي روتور sans fil domestique. On a pour les petites entreprises كتكون عندهم هاد لي دو زونتين هادو، اولا كتجبر مثلا عنده لي روتور اللي كتجبر عنده ان سول انتين.
Alors un réseau local sans fil exige les périphériques réseau suivants: point d'accès sans fil ou adaptateur de carte réseau sans fil. Qui n'a point d'accès, concentre les signaux sans fil des utilisateurs et se connecte à l'infrastructure réseau en cuivre existante telle qu'Ethernet. Ou on a l'adaptateur de carte réseau sans fil fournit à chaque hôte du réseau la possibilité de communiquer sans fil. Voilà, la carte réseau sans fil ou point d'accès باش كتقدر normalement تكونيكتا par exemple لواحد الريزو اللي هو sans fil اللي هو بعيد. Voilà. Alors je vois comme les protocoles de liaison de données. Donc نوقفوا هنايا عفاكم نوقفوا نحبسوا فيديو هنايا وندوزو ان شاء الله في لا دوزيام بارتي ديال هاد الشابيتر ونشوفوا هاد لا دوزيام بارتي اللي هي لا بروتوكول دو liaison de données. Merci à tous et à très bientôt.